يلا يا شباب، حنا عاودنا حنا كاع. راه هضر على شي حاجه. عاودنا هذا البرنامج كي راه قلنا لك نعم اسيدي، علاش الكلب الا تلاقى مع خوه تيمشي تيشم ليه قزيبتو، تيدير ليه هكا، والاخر حتى هو تيمشي حتى ليها ولا. هي كاينه هاد الظاهره، ولكن علاش؟ اشنا هو السبب؟ هادشي هو اللي بغينا تفهمنا دابا. كان واحد الملك في اول الزمان، ملك زمانه، صيفط واحد الرسالة فكر الكلب، خشاها ليه فكر وقال ليه سير البلاصة الفلانية ديها. وهذيك الرسالة ما وصلاتش، طاحت. طاحت. المهم ما وصلاتش لبلاصتها. دابا علاش تيطلع على كرو تيصحابو واش باقي الرسالة تما؟ هذا هو المفهوم. تيتلاقى واحد مع واحد تيمشي تيطلع تيدير ليه على كرو، تيطلب بعدا على الرسالة واش كاينه ولا ما كايناش، عاد يبداو الكلام. هادشي اللي كاين. احتراماتي للجمهور. واحتراماتي للجمهور الكريم، راه نسيتها، راه نسيت، جبت منا الكلام الخايب، وسمحي لنا، سمحي لنا، الله يجازيكم بخير. واخا تنخسروا الكلام.